صح، عندك حق. في ناس كتير مش فاهمينها فعلا، وفي بقالين كتير ما خدوش ال 20 سنه، ده كلام مظبوط وسليم. خلاص منظومه السلع، انتوا عندكم سلوك هنا مش كده؟ منظومه السلع التموينيه هي رمز تاني زي منظومه العيش. لو تسمحي لي احكي لحضرتك القصه برضه كانت ماشيه ازاي. احنا بنعمل السلع الغذائيه، نطلع مبلغ كبير موزع العمل الدولي، نشتري بيه سلع غذائيه. السلع الغذائيه دي نوردها في النهايه لواحد اسمه بقال التموين. بقال التموين دي يسلمها للمواطن. ساعه ما انا باخد القرار في هيئه السلع التموينيه عندي بشراء السلع التموينيه اللي هي زيت وسكر ورز، بطلع مثلا مليار جنيه اشتريت بيهم كميه معينه. الكميه دي لازم تتناها ماشيه، خلاص اتشدت، ومفترض انها كلها هتتسلم للمواطنين اللي هم 70 مليون مواطن. على مدى ال 30 40 سنه اللي فاتوا الكميه دي بتتشرى احسن كميه واحسن صنف واحسن نوع واحسن مواصفات. مع الوقت بدات في المشوار دهوت يحصل نوع من الترتيبات اللي خلت الكميات ديت في النص تتبدل. يعني انا اكتشفت في اخر الخط ده مثلا من 20 سنه ان مش كل الناس بياخدوا التموين بتاعهم. فارجع لورا اقول طب ما بدل ما اخد الحصه 100% اخد الحصه 60%. طب بس ال 40 دول الحكومه دفعت ثمنهم، يا سيدي انا هكتب لك ان انا استلمتهم. يرجع اللي قبله يكتب للي قبله انه استلمهم، للي قبله للي قبله للي قبله. تسليم على الوقت. فاذا اللي بيضخ فعليا 50 60%. لا مش كده وبس. طب انا جبت رز نمره واحد، احسن رز في الدنيا، جيت عاقبت عليه والعينات واللجنه وزي الفل. واحنا ماشيين في السكه الرز نمره واحد ده يحصل فيه حاجتين، نصه يتورد على الورق، والنص اللي هو هيتورد يتبدل ويتباع ده ويتجاب مكانه رز تاني يروح للمواطن. زي ما كان بيحصل مع الزيت. ابص عند المواطن في الاخر تلاقي المشهد الاتي، حضرتك رايح لبقال التموين يقول لك والله عندنا زيت وسكر ورز. تيجي تبص ده رز ايه؟ ده رز التموين. ده الوحش. معروف انه رغم ان اللي انا متعاقد معاه مش الوحش. فيجي البقال يقول لك والله حضرتك بقى زهقت بقى مواطن، فتقول له طب هات لي الزيت والسكر بس مثلا. طب والرز؟ فالبقال يقلل، فبدل ما كان هيتورد 50% يتورد 40% او 30%، والباقي كله ورق. وكل الناس اللي في السكه ديت كل واحد واخد حته. يجي البقال كمان يزهقك فيقول لك والله اقول لحضرتك حاجه، لو هو صديقك يعني وانت متعامل معاه يقول لك نصيحه بلاش تاخد الرز الشهر ده عشان وحش. ينصحك انت بتصدقه لانك بتتعامل معاه كل شهر. فيقول لك خد الزيت بس الشهر ده، او خد السكر بس، او العكس اي واحده فيهم. فتسيب اسال اي واحد بيتعامل في التموين. فتنتهي القصه بان احنا بنعمل عمليه كلها فساد. سواء في النوعيه او في الكميه. اللي احنا عملناه ايه؟ منظومه جديده، عكسنا الايه. هبدا من عندك انت يا مستهلك. اي واحد مورد يروح الاول للمستهلك قبل ما يجيلي، ياخد الامضه بتاعت المستهلك. ان المستهلك موافق واستلم وعاجبه. الامضه دي مش امضه بجد. المورد هيحط البضاعه بتاعته على الرف عند بقال التموين. عينات. لا، حط البضاعه. بضاعة أمان. بضاعه امانه. مش هدفع له جنيه، حط البضاعه عندي. انسحبت بقى. لما البضاعه تتسحب وعدت كده جنب الكوبايه ديت، جات لي اشاره ان البضاعه دي اتسحبت، يعني المواطن عجبته واقر ان هو خدها فعلا مش على الورق. ما هو معنى انها اتسحبت ان المواطن فعليا خدها. تيجي لي انا الاشاره اقول له اتفضل يا مورد ثمن البضاعه بتاعتك. كيس باي كيس. ومش كده وبس، انا خليت بقى البضاعه دي مش سلعه واحده، خليتهم 20. وكمان من كل سلعه كذا ماركه، كذا نوع. يعني دي ميه بركه يبقى معاها ميه نسله، يبقى معاها ميه صافي، بحيث ان المواطن يختار. والبقاء لمين؟ للافضل. المنظومه ديت طبعا شبه منظومه العيش. كل الناس اللي في السلسله ديت زعلانين بكل طاقتهم، لازم يبوظوها.
ابتداء من عندي انا شخصيا. لان كل دولت بشكل او باخر مستفيدين منها. القصه دي فيها اطراف كتيره جدا. وضيف على كده ان كانت السلع فعليا بتورد نصها او اقل، فالمصانع كانت بتنتج على الورق 100% لكن بتنتج ماديا 50%. فطاقه المصانع مش اللي تطلع 100 ازازه، طاقه المصانع بتطلع 50 ازازه رغم ان انا متخيل ان هم 100. فانا النهارده قلت لهم طلعوا 100 حطوهم على الرف. فطبعا النقله ديت كشفت بالظبط كده بقى في تنافس. ومع المقاومه فعملت تباطؤ في التوريد شويه. وده كان طبيعي ومتوقع لان انت بتقلب منظومه راسخه 40 50 سنه. اسهل حاجه ايه؟ خليها زي ما هي يا سيدي. وروح امسك لك كل يوم 2 3 بقالين وبعد 2 3 مفتشين وشوف في شركه الجمله وشوف في شركه كذا وشوف الموظف الفلاني وهي ده الدور بتاعي. لا احنا بنغير حاجات من جذورها. القصه في التغيير ديت بالتدريج ال 20 دول هيبقوا 40 و50 و100 سلعه. هيبقى فيهم انواع كتير. يعني تباطؤ التوريد حضرتك هو وراء تاخير السلع التموينيه وتاخير السلع؟ تباطؤ. وخلي بالك ممكن يكون في جزء منه متعمد. وممكن يكون في اصحاب مصالح كتير في السكه مش عايزين ده يحصل. ونفسهم ان لاي سبب يطلع يتقال خلاص يا جماعه المنظومه دي مش هتنفع. يا رب يا رب تفشل وما تنفعش. بيدعوا دلوقتي. فممكن تلاقي واحد قافل المحل بتاعه ويجي له الزبون يقول له على فكره ده لغوا التموين. ما حصلت. او واحد تاني يقول له يا عم ده التموين الجديد هيدفعوه 5 جنيه في كيلو السكر. وده مش حقيقي. يا سيدي ده التموين اللي كان بيدفع 50 جنيه هيدفع 100 جنيه وده مش حقيقي. كل دي اشاعات. واشاعات ممنهجه بكل الطرق وبكل القوه. احنا ماشيين. النهارده واحنا بنتكلم يمكن حوالي 60 70% خلاص تم توريده. الشهر الجاي ان شاء الله يعني انا كنت يمكن في اجتماع في الوزاره النهارده لغايه فتره قريبه من اليوم ان شاء الله عايزين من يعني شهر 8 يبقى الوضع مختلف تماما. هنزود 9 هيكون انتظر تماما اعتقد ان شاء الله لان خلاص هيكونوا ادركوا ان ده واقع زي ما في منظومه العيش الناس ادركت انه واقع هيدرك ان ده واقع. يحصل مشاكل في النص يحصل. مش عايز اشوف اسمي في صفحه اولى في البرنامج جايز ان يحصل واحد ياخد علبه زياده ولا واحد يخبي حاجه. ده وارد. بس عشان اعمل التغيير ده لازم اخد التحدي ده كله. امبارح كنت في معيه معالي الوزير الحقيقه ومحافظ اسكندريه ورحنا مخزن في الابراهيميه اسكندريه ودخلنا شفنا سلع. شفنا يعني مجموعه يمكن 10 11 12 سنه وبكميات معقوله داخل المخزن. طلعنا 150 متر والله العظيم لبقال. فين يا المحل؟ قال لك ما فيش سلع. يا عم روح المخزن جنبك 150 متر. هو ما يعرفش ان احنا رحنا المخزن. ده ما فيهوش. امبارح حصل هذا الكلام والله العظيم. لا ما هي ساعات يعني هناك مقاومه شديده لتغيير السيستم. حضرتك بالنسبه لبقايا التموين وكده حضرتك كنت اعلنت مسبقا ان احنا هنعين من 2 الى حوالي يمكن 10 من الشباب في كل بقايا التموين. مش هنعين او نوظف. لا في فرص. لا النظام ده هقول لحضرتك ببساطه. انا عندي 25000 بقال تموين. تمام؟ حضرتك ركز معايا كده. نظام النقط فقط نقط ملوش دعوه بالسلع التموينيه هيوفر لي في كل بطاقه بالتقريب من العيش 20 جنيه في الشهر. 25 مليون بطاقه 500 مليون. البقال التمويني ده في العادي بتاعه ما بيشتغلش تقريبا معظم الشهر وعنده شويه سلع بسيطه جدا جنب سلع التموين ومالوش دور. والراجل عم فلان اللي بيقف في المحل بتاعه بيجي يفتح الكام ساعه اللي بيفتحهم على استحياء يسلم للناس البضاعه ويروح ينام ويقفل بقيه الوقت. الراجل ده فجاه هيلاقي الراجل ده بقى 25000 هيلاقي 500 مليون جنيه بيتصرفوا عنده وبضاعه تترص عنده من الشركات كبضاعه امان او ثلاجات ورفوف وبتاع. الراجل ده
هيعرف يشتغل 15 16 ساعه لوحده؟ هيجيب ابن اخته يقف معاه، هيجيب ابن اخوه يقف معاه، مش انا اللي هشغله، ده راجل قطاع خاص بس انا حولته لموظف مع التاريخ، انما ده راجل بيمتلك هذا المحل، ده قطاع خاص. هو اللي هيشغل لوحده لان هيبقى عنده شغل وهيشغل نفسه، هيشغل المنطقه اللي حواليه، هيشغل القطاع الانتاجي اللي وراه والقطاع الصناعي اللي وراه، وهيظبط لي الاسعار لان انا تفاوضت نيابه عنه ان المنتجين دول يحطوا سلعهم بحاجه اسمها باك مارجن عالي، يعني زي ما كارفور بيتفاوض وياخد سعر كويس، لا انا احسن من كارفور. احسن من كارفور ليه؟ كارفور عنده كام فرع؟ انا عندي 25000 فرع. فانا قعدت الناس دي كده وتفاوضت معاهم وهم كسبانين وانا كسبان والمواطن كسبان. على الاقل ضمنت ان وفرت فرصتين عمل على الاقل في كل بالظبط كده، مش تعيين بقى. توفير فرص. يبقى في حاجه اتفضل. حضرتك ممكن في ناس بتقول بعد ما تاخد التمويل الشهري ده تقول ان هدف المنظومه دي كلها غلاء الاسعار على الناس بس. انا هحسب حضرتك اربع اخطاء. الغلاء غلاء الاسعار على المواطن. ليه؟ انا حسبت لحضرتك دلوقتي اللي كان بياخده قديم، يعني الاربع افراد كانوا بياخدوا 8 سكر و6 زيت 8 رز. دول كانوا بيطلعوا 40 جنيه. 44 جنيه. 40 بالظبط. 40 جنيه زياده. 44. دلوقتي لو الناس جت خدت الشهر ده تبع المنظومه ال8 سكر وال6 زيت وال8 رز هيطلعوا 116 جنيه. لا مش صحيح. ما هو السكر ب 4 جنيه ونص. لا السكر بربع جنيه. ما انا فاهم، لا ربع جنيه هو لسه تموين 60 جنيه. ايه؟ مش الاربع افراد ليهم تموين 60 جنيه. 15 جنيه الفرد ب 64. هيطلعوا ال8 سكر و6 8 رز ب 116. هيخصموا منهم 60. المواطن يدفع 56 جنيه، غير اللي بياخده البقال هياخد مثلا يبقى 8 سكر وضحت كده 6 زيت. 8 رز ضاربهم بكام؟ دي أسرة أصلا ضاربهم في كام 8 رز؟ 8 رز ب 4 جنيه. ايه؟ طب في رز ب 3 جنيه 35 قرش، في رز ب 3 جنيه 75 قرش. اشمعنى ضربت في الاغلى؟ اكيد الافضل. هتفترض الاغلى ليه؟ انت عايز ياخد نفس الرز اللي بياخده. خليك في المتوسط. هيقل 5 جنيه مثلا؟ ايه؟ لا هو انا عايز اطمنك ان هي مش هتفرق، لو عايز تحسبها بالحسبه دي انا بحسبها معاك، هي محسوبه مش هتفرق، يعني لو هو اصر انا فاهم سؤالك محترم وذكي، ان المواطن لو عايز ياخد نفس السلعه اللي كان بياخدها هيدفع كام؟ مش هيدفع اغلى، هيدفع نفسها، بس انت حضرتك في الزيت في كذا صنف، وفي الرز في كذا صنف، وفي السكر في كذا صنف، فانت لو عايزه ياخد نفس اللي كان بياخده خليه ياخد نفس اللي كان بياخده في نفس مستواه، يعني اخد الكاتيجوري الاقل في الزيت وفي السكر وفي الرز. مش هيعلى خلاص، مش هيعلى. ما تعاقدتش مع حد، انا ما تعاقدتش مع حد. لا انا خلي بالك ما تعاقدتش، ده هو بيحط سلعته ولما المواطن بيوافق عليها بيدفع له ثمنها، مش تعاقد. بالظبط الربع جنيه ده هامش ربح البقال، فبياخده على طول مباشره. يعني المواطن اذا كان بيدفع مثلا 45 جنيه الاسره ديت، لو دفعت ال 45 جنيه من جيبها هتاخد نفس كميه الزيت والسكر والرز اللي كانت بتاعته. واخد بال حضرتك؟ تمام، بس في ناس كتير اشتكت والله من الموضوع ده. لا ما حدش اشتكى من اللي في ناس مثلا جاء لي ايه؟ واحده جت قالت لي انا خدت التموين بتاعي وبعدين بيقولوا لي ازازه الزيت ب 10 جنيه، قلت لها انت دفعتي كام؟ قالت لي دفعت 5 جنيه. كنت بتدفعي كام؟ قالت لي كنت بدفع 60 جنيه. قلت لها طب انت كنت بتدفعي 60 جنيه ودفعتي 5 جنيه وخدتي تموين، عايزه تزودي اشتري الحاجه بسعرها اللي موجود. عندك انت موفره 55 جنيه ما كنت بتدفعيهم الشهر اللي فات، ادفعيهم جيبي بيهم زيت وسكر ورز كمان من عند البقال. خلي بالك بقى ان الاسعار اللي احنا حاطينها، يعني سعر مثلا الرز الفاخر اللي حضرتك بتتكلم عليه ده ب 4 جنيه. الرز اللي ب 4 جنيه ده في السوبر ماركت 5 جنيه ونص وب 6 جنيه وب 7 جنيه على حسب نوعيه السوبر ماركت. فلو خد زياده عن حصته انا عامل له تفاوض جماعي بان سعر المنتج اللي موجود ده ارخص كمان من السوق. ده بعض المنتجين بيقول لي انا كده بخسر.
لان هو علشان يقدر يدخل ويكون موجود بيضحي، لانه بيديني سلعه جيده جدا مغلفه تغليف جيد جدا بمواصفات عاليه، وما يقدرش يعمل حاجه ثانيه، لانه لو حط السلعه بمواصفات ثانيه المواطن مش هيشتريها. انا الشهر الجاي هدخله مثلا، احتمال ادخله لبن، اكياس لبن، احتمال ادخله بعض السلع الاخرى. عمالين نفكر، لان انا مش خسران حاجه. انا زي ما اكون عامل معرض والمنتجين بيعرضوا على حسابهم. انا النهارده كنت في سوق 6 اكتوبر، بنقعد مع المنتجين نشوف ازاي نقدر نحل المشاكل اللي بتؤدي لارتفاع الاسعار. طلع لي واحد في النص قال لي التجار دول جشعين. قلت له انت حضرتك استوعب، الراجل اللي واقف في سوق 6 اكتوبر ده مش تاجر، انت فاكره تاجر جمله، ده مش تاجر جمله. كل التجار اللي في اسواق الجمله مش تجار جمله، دول بروكرز، سماسره زي سمسار البورصه. هو وسيط ما بين بائع ومشتري، هو بياخد عموله، فهو لا بيعلي ولا بيخفض سعر، هو مجرد وسيط موجود. دخلنا النهارده بعض الشركات عملت معانا مبادرات من الشركات الكبيره، هيديني 30% خصم هنا، 20% خصم هناك، لكن كل دي اجراءات في الجزء الاولاني بتاعت زياده العرض. الجزء الثاني رفع كفاءه العرض. يعني ايه؟ يعني مناطق لوجستيه. مشروع اقترحته على فخامه الرئيس لعمل 27 منطقه لوجستيه في مصر. يعني ايه مناطق لوجستيه؟ توطئه لعمل بورصات سلعيه. يبقى هنطور بقى في عمليه التداول وعمليه اللوجستيات وسلاسل الامداد الخاصه بالمنتجات اللي اسعارها بترتفع. هروح للجذر بتاع المشكله. موضوع العيش اللي احنا عملناه ده اخر الخط، اوله ايه؟ هنعمل دلوقتي مشروع لابدال الشون الترابيه في مصر بنظام حديث للشون في نفس مكانها. هيخفض قد ايه من التكاليف ومن الهدف؟ حوالي 20%. يبقى انا خفضت مره ثانيه. مشروع الصوامع هيعمل ايه؟ هيخلي مصر باذن الله مركز عالمي لتخزين الاقماح، توطئه لان مصر ينشا فيها اول بورصه سلعيه للاقماح وللحبوب في منطقه الشرق الاوسط. حق مصر ده، حقها بحكم الجغرافيا، حقها بحكم السكان، حجمها بحكم حجم الانتاج. هنعمل فيه ايه؟ هخلي شيكاغو ميركنتايل اللي موجوده في شيكاغو في امريكا يبقى المرادف لها مصر ميركنتايل او ايا كان اسمها، تبقى موجوده في مصر بصوامع كبيره. ابقى انا وزاره التموين بتاعت المنطقه العربيه مش بتاعت مصر. هشتري القمح للناس دي كلها وهخزنه عندي، وهخلي المخزون الاستراتيجي بتاعي صفر. مش هدفع ثمن مخزون. في منها موجود وفي منها بنتعاقد عليه. في منها موجود. في برنامج جاي دلوقتي. ما انا هقول لحضرتك في منها موجود وفي منها بنتعاقد عليه. بندرس دلوقتي صومعه 500,000 طن وبندرس صومعه 200,000 طن. كنا بنتكلم في 30 وفي 60. الصوامع هتبقى للغرض ده. القمح المحلي هيبقى في الشون بالنظام المحدث جدا المغلق اللي معالج بالحراره وبالرطوبه. ومش كده وبس، ده انا هعمل فرز للقمح. انا بتكلم شوف على رغيف العيش اهو، هعمل فرز للقمح جريد 1 و2 و3. عندنا نوع من القمح اسمه ديورم. القمح الديورم ده هو سعر الطن منه تقريبا 2 طن من القمح العادي. لكن انا بعمل ايه دلوقتي في المنظومه الحاليه؟ بحط ده على ده وادخله في العيش البلدي. لا انا هعمل فرز، هطلع القمح الديورم ده اللي قيمته ضعف القمح العادي. الطن منه اجيب منه طنين. يعني الفدان يبقى فدانين، يبقى انا ضاعفت المساحه المحصوليه من غير ما ازود نقطه ميه، من غير ما ازود حته ارض. ده بيستخدم في افخر انواع الباستا، المعجنات والكلام ده كله. هنبدا لما الفلاح هيلاقي قمح مفروز ويبدا يتصنف، لان القمح المصري مش متصنف، هبدا اصدر منه الانواع اللي تتصدر واستورد بداله واخزن هنا واورد للدول الثانيه. هيبدا الفلاح يبقى محفوظ بانه ينتج النوع الجيد، لان هو النهارده بينتج النوع الرديء لانه كلهم بنفس السعر، فمن مصلحته انه ينتج الاوحش مش الاحسن. فانا هحفزه بقوانين السوق انه ينتج الاحسن. دي لوجستيات. احنا شغالين في ده في القمح، شغالين في ده في الخضار، شغالين في ده في اللحوم. دي بقى الخطط اللي احنا بنعمله ده الاجل القصير. عايزين نقفل ملف العيش وملف الدعم والكلام ده كله ننتهي منه. عندنا مستقبل. عايز اعمل مناطق تجاريه حديثه. عايز اعمل مدينه تجاريه هي الاكبر في منطقه الشرق الاوسط
تبقى اكبر مدينه لسياحه التسوق قد تكون في المنطقه كلها، تبقى في مصر. مصر اللي هي ارضها كلها فاضيه، تقريبا 95% منها فاضيه، اللي العرب الاغنياء جنبها بيسافروا اوروبا وامريكا يصرفوا المليارات من الجنيهات عشان يتسوقوا في لندن وباريس، انا اخليهم يتسوقوا في مصر. هخلي المدينه دي لو اكتمل الامر تشغل مئات الالاف بل الملايين. ده المستقبل بتاعنا، وده اللي لازم نفكر فيه، مش رغيف العيش بس ومش التموين، ده مهم جدا رغيف العيش والتموين، بس الملف ده يتفتح ويتقفل السنه دي ونخلص. هل حضرتك حددت برنامج محدد مع سياده الرئيس يعني في جدول زمني لتنفيذ هذه المشروع؟ طرح على سعاده خط الرئيس مشروع الشغل ده، احنا انهيناه مع شركه عالميه، والفكره دي على فكره مصريه 100% بتكنولوجيا عالميه. ان شاء الله لو انهينا هذا الامر قد يرى النور قبل موسم الحصاد القادم. يعني قبل موسم الحصاد القادم قد نستطيع ان احنا نعمل ده. ده يدرس حاليا، انما في بدائل كثيره بتدرس حاليا لتمويل هذا المشروع، مشروع عظيم لان هتجد فجاه نفسك انك انت ما عندكش كلام. القمح اللي بوفره من منظومه العيش 30% لو وفرته، 30% دول هتوفروا منين؟ من المستورد، يعني هوفر 50-60% من المستورد، يعني هوفر عمله اجنبيه بتطلع للخارج، لان انا لو وفرت 30 مش هوفرهم من المصري، هوفرهم من الاجنبي، يبقى انا بوفر عمله داخل البلد، وهكذا. عندنا بقى المشروعات المختلفه اللي بنفكر. بالنسبه للصوامع حضرتك والتخزين، حضرتك يمكن قعدت مره اخرى مجلس اداره الشركه هتفضل للصوامع والتخزين رغم ان هم كان صدر قرار قبل كده، فعايزين نعرف من حضرتك يعني سبب العوده مره اخرى او سبب عودته. حسيت ان انا قاعد يعني في جلسه محاكمه. امال لما يجي مجلس الشعب هنعمل ايه؟ بص يا سيدي، الشركه القابله للصوامع والتخزين كان الوزير السابق المحترم الدكتور محمد ابو شادي كان اقال مجلس ادارتها في اخر الوقت قبل ما يترك منصبه 18/2. فانا لما جيت كان هذا الوضع وانا ما غيرتوش، لكن لما تقدم الي مجلس الاداره المقال بمذكره مفادها ان هذه الاقاله من الناحيه الاجرائيه والقانونيه يعني محتاجه مراجعه، راجعت القوانين المنظمه. لا انا شخصيا ومع المستشارين القانونيين طبعا افادوني بده، ان القوانين المنظمه بتقول ان اقاله مجالس ادارات الشركات في قانون 203 لها اجراءات معينه قانونيه. هذه الاجراءات لم تكن قد استوفت، وبالتالي الاجراء ده كان يعتبر منعدم اساسا. فبالتالي انا كل ما عملته ان هو اجراء منعدم، يعني قانونا لم تكن هذه اداره اقيلت. هو كان راجع لثلاث اسباب فعلا. اول سبب ان الاقاله لازم يكون في جمعيه غير عاديه، لكن الجمعيه المعقوده كانت جمعيه عاديه. السبب الثاني لازم لا اصير قيادات هتيجي بطريقتهم قبل منها ب 10-15 يوم، ده مش بالدعوه. بس ده في قرار وزير لا بتكلم على الاجراءات القانونيه. احنا دلوقتي في دوله قانون ولا في دوله اشخاص؟ قرار الدكتور ابو شادي ما بقولش انه غلط على الاطلاق، وقراره محترم جدا، لكن اللي انا بقوله ان اجرائيا وقانونيا بدون الدخول في تفاصيل اكثر من كده، لكن كان هذا القرار من الناحيه الاجرائيه والقانونيه يعني ملاحظه قانونيه، يعني كان يعني مجرد ملاحظات قانونيه يعني. مش هو برضه ارتكب خطا قانوني، عشان بس ما يوصفش كلامي بشكل خاطئ ان هو جايز يكون فنيا ليه وجهه نظر محترمه وانا ما غيرتهاش اول ما جيت. يعني انا قعدت صوبت هذا الوضع يمكن بعد شهر لما تقدم مجلس الاداره بطلب بمذكره عرضت على المستشار القانوني وافادني بالراي القانوني اللي بقوله لحضرتك ان مجلس الاداره ده لازم يكون موجود. كان اتقال مع الوزير برضه ان حضرتك احتفظت ببعض المستشارين وكان دول بيتقاضوا حوالي 7 مليون جنيه في كل شهر. حضرتك برضه تفضل توضح لنا الجزئيه. عايز اقول لك حاجه، انا جيت الوزاره ما جبتش نفر من اي حته معايا. مفيش مخلوق جديد اضيف للوزاره. ولو جيت حضرتك الوزاره قبل ما انا اجي وبعد ما انا جيت هتجد حتى اللي قاعدين في مكتبي من بره هم نفس الناس وقاعدين في نفس اماكنهم.
لم اغير شخص من مكانه ولم اضيف اي شخص في مكانه. اول ما جيت سئلت السؤال بتاع حضرتك المستشارين وبيتقاضوا الملايين فاتخضيت الصراحه. وانا قاعد في المكتب مش شايف اي مستشارين، شايف مدير المكتب ومديره المكتب والناس العاديين الموظفين. قلت لهم طب جيبوا لي بقى لسته المستشارين دي. فقعدت ابص في لسته المستشارين دي، مش لسته، لقيتها ورقه كده فيها 4 5 اسماء. واحد بياخد 2000 جنيه ومش عارف كام، واحد بياخد 6000 جنيه، واحد بياخد 7000 جنيه. مش الارقام العاليه دي. وهم كلهم على بعض الرقم اللي بياخدوه مثلا في الشهر يطلعوا مثلا ايه 20000 جنيه ولا حاجه، كلهم اجماليهم على بعض قد نص مرتب حضرتك مثلا. معالي الوزير، يا ريت الجلسه دي، احنا طبعا سعداء بلقاء سعادتك، يا ريت الجلسه دي يبقى اسبوعيا في نقابه الصحفيين، والاستاذ محمود يتكرم يدعو بيها جميع الفضائيات. ليه بقى؟ لان وزاره التموين دي هي مكان الطعنات اللي بتطعن بيها نظام الحكم كله. حضرتك اولى واحد انك تقعد كل اسبوع مع الصحفيين والاعلاميين باكملهم، عشان لان بقول لحضرتك انا قبل ما اقعد مع حضرتك دلوقتي انا جاي لحضرتك وانا مشتعل انه حضرتك متاكد ان هتقول لي وفرنا في الدقيق، فاقول لك احنا وفرنا ايه؟ ما انت حضرتك قللت في الرغيف من كذا لكذا، لقيت حضرتك انت نزلت خليتني هادي بمنتهى الهدوء. ليه ما بقاش انا؟ لان انا بكره طالع في التلفزيون كنت فيه، اقول كل اللي حضرتك قلته دلوقتي، لكن انا مش كفايه، المفروض انه يبقى حضرتك في نقابه الصحفيين، وفي نقابه الصحفيين يدعى جميع اعلامي مصر يجوا يحضروا جلسه اسبوعيه مع سعادتك، مش كشف حساب انما توضيح صوره، لانه بقول لحضرتك انت بتواجه حرب دلوقتي ماضيه بتشتغل ليها 50 سنه بتسرق، وبتسرق بايه بقى؟ بعلم الدوله، ودي مصيبه. يعني الدوله كان ايه؟ رخصه المخبز احنا في بلدنا كان يدفع فيها 4 مليون جنيه المسؤول التموين، 4 مليون جنيه. كان الوزاره والنظام عارف، مبارك عارف انه الدعم بيتسرق، لكن هو الراجل بيوزعها لحبايبه وعلى بتوع الحزب الوطني، فهو سعيد والناس سعيده والامور ماشيه تمام. حضرتك دلوقتي الحرب اللي بتواجهها دي حرب رهيبه، بدون لسان، بدون اعلام. حضرتك لو عملت شغل ابو بكر الصديق وسيدنا عمر برضه حضرتك هتبقى فاشل قدام الناس، لانه وجهه نظر مش هتوصل. احنا عايزين وجهه نظر سعادتك اللي انت شرحتها دي توصل للناس، توصل في نقابه الصحفيين، لان نقابه الصحفيين بيت الاعلام في مصر. هيجي لك كل فضائيات مصر وكل الصحفيين، كل اللي هيجي هاجمك زي ما انا هاجمت سعادتك في البدايه بقول لك انت بتقول وفرنا واحنا ما وفرناش، انت وفرتها من وقت بترد عليك كده. انا ببدا اليوم من 6 الصبح وبينتهي غالبا الساعه 3 الصبح. بيجي الساعه 7 لا والله، يعني طب انا اقول لحضرتك حاجه، يعني فخامه الرئيس كنت بتكلم معاه قال لي احنا في رمضان يعني ايه المواعيد وبتاع، قلت له انا يعني لا مش بالطريقه دي، لكن هو ساعات طبعا بيتصل الصبح، لكن هو حتى في رمضان مش دي المواعيد، بس انا موجود كده لان فعلا طبيعه العمل. يعني لو حضرتك تيجي في يوم تقضيه معايا في يوم عمل هتدرك قد ايه ان انا مش قادر اخلص، وانا يعني ازعم ان انا عندي قدره جيده على اداره الوقت. يعني هدي حضرتك مثال، انا مثلا النهارده لو جيت مكتبي مش هتلاقي ولا ورقه على المكتب. ليه؟ لان انا حولت كل البوسطه ديجيتال. علمت الناس اللي موجودين معايا في الوزاره في كل الاجهزه اللي بتعامل معاها ان البوسطه بتجيلي على الايباد، والايباد دي بتحرك بيها وانا جاي بالعربيه من مكان لمكان، بقرا البوسطه وبشوف التقارير عشان اوفر وقت مثلا، واخد بال حضرتك؟ ورغم من كل ده اليوم لا يكفي للاعمال الكتيره جدا، لان زي ما حضرتك قلت الملفات كتيره وكميه الكعبله اللي موجوده في الانظمه اللي احنا فيها فوق الخيال. لو حسبت ساعات الشغل اللي حضرتك بتقوله دلوقتي تقول لي انك انت بتشتغل في الاسبوع، لو قلنا انه كل يوم بتشتغل حضرتك اكتر من 10 ساعات او 15 ساعه، لو 4 ساعات 10 ساعات ايه؟ ده 10 ساعات ده لو رفاهيه. لو 4 ساعات في نهايه الاسبوع للاعلام، كل شغل سعادتك وشغل الوزاره هيوصل. فانا بقول لسعادتك نقابه الصحفيين عشان ده بيت الاعلام. حضرتك سياده الوزير بس انا محتاج منه تغطيه يعني اكثر من 23 زميل صحفي طب الحوار مع سياده الوزير وكلهم زعلانين مني وكلهم من المصر. ده اللي انا بعد اتكلم كل فتره يقول لي انت شايف في وقت حضرتك انا بقول نفسي اقعد معاك لوحدنا
يقول لي ما انت معاك اللي قلت له نقعد لوحدنا. هو الاستاذ محمود فاكرني زعلان منه، بيكلمني في التليفون يقول لي انت زعلان مني. الاستاذ الشهاده اللي بتعمل حوار قعدت فتره طويله لما عملت لازم مفيش وقت. بس المؤتمر ده هيحل المشكله ده. انا موافق مع حضرتك نرتبها. الاربع ساعات دول مش هيخلوا صحفي يجي ساعتك بشكل منفرد، لانه ساعتك قلت اللي كل عايزين. انا لما اجي ساعتك بشكل منفرد هتقول لي اللي قلته امبارح في نقابه الصحفيين. مش هيبقى فيه يعني مهم قوي انه الشغل بتاع الوزاره دي يظهر للناس. اللي بقول لحضرتك فعلا نظام السيسي يسقط او ينجح 90% منه شغل تموين وسلع واكل الشرب بالناس. 90% منه. خاصه ان الحكومه بتفتقد طبعا وجود وزاره الاعلام. ده كان شيء مهم جدا، وانا شخصيا شايف انه الغاء وزاره الاعلام في هذا التوقيت وفي الحكومه دي تحديدا كان خطا كبير وهيجي في مرحلته، لانه مطلوب وزاره الاعلام تكون بدور سياسي بالنيابه عن كل توصل وجهه كانت نظر. وفرت كتير جدا على الوزارات للعمل الميداني بدلا من ضاع الوقت في الاعلام. يعني احنا اطلنا جدا على سياده الوزير وجهنا والحقيقه ان هو يعني التزاماته لازم ان هو مش هصدق ان انا عندي اجتماع بعد كده، مش هصدق. افتكرني احنا عندنا اجتماع الساعه 12 بالليل. عندنا اجتماع فعلا الساعه 12 بالليل. والله هذا حقيقي. والساعه 7 بكون في مكتبي. نشكر حضرتك جدا ان اتحت لنا. شكرا لك جدا. ويعني اتمنى ان يكون في تواصل باستمرار. انا شاكر جدا لكم وشاكر على حسن الاستقبال والمناقشه الطيبه، وباكد لحضراتكم ان انا جاي هنا عشان اللي حضرتك قلته. انا جاي هنا مش مدفوع باي، انا طبيعتي يعني لما تعرفوني اكتر لا بشيل من حد، ولا ببقى جاي متحفز ولا متحمس ولا واخد موقف على الاطلاق. انا جاي بصدر مفتوح جدا وعند حضرتك حق. جايز يكون التقصير من عندنا ان احنا مش قادرين نوصل كل شغلنا بالطريقه المظبوطه. خاصة في مرحلة الإنزال. ده حقيقي، لكن اعذرونا برضو لمشكله الظروف اللي احنا فيها، ان احنا بنضطر ان احنا نتحرك في كل الجبهات في نفس الوقت. وانا بشكركم جدا. شكرا.